السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة وصفات وحلويات تاج. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون عبارة عن وصفة اللي هي صحية وفي نفس الوقت بنينة. الوصفة ديال اليوم غادي تكون من شريحة، كلشي كيعرف الفوائد ديال الشريحة. خليكم مع الفيديو حتى الاخير. الا عجبتكم الوصفة شاركوها مع الناس اللي عزاز عليكم. ما تنساوش تخليو لايك وتعليق اسفل الفيديو، وفرجة ممتعة. لهاد الوصفه هذه غادي نحتاجو 250 غرام ديال الشريحه او التين مجفف، تقريبا واحد الزلافه. غادي ناخذوا هاد الشريحه هذه غادي نغسلوها بالماء مزيان، ما بارد، وغادي نحيدوا ليها هاد العويدات هادو اللي كيكونوا في الراس ديالها. وفي نفس الوقت الا كانت شي وحده اللي يعني مسوسه من الداخل كنحيدوها. نحاولوا نقلبوا الشريحه ديالنا من الداخل، نعزلوا غير المزيانات صافي. كيف ما كتعرفوا كاملين وعلى حسب يعني اخصائيين ديال التغذيه كيقولوا بان الشريحه فيها الكالسيوم والبوتاسيوم اللي مهمين للعظام، وكذلك مفيده للامعاء ولصحه القلب، وبالاخص الى تضاف لها زيت الزيتون. داكشي علاش قلت لكم هاد الوصفه راه وصفه متكامله وصحيه بزاف وفي نفس الوقت يعني بنينه. خليكم مع الفيديو حتى الاخير. من بعد ما نقينا الشريحه ديالنا كامله غادي نديروها في واحد الكاسرونه، غادي نزيدو عليها نص كاس ديال الماء، وغادي نديروها فوق من البوطه ونخليوها طيب على واحد العافيه مهيله، تقريبا واحد 10 ديال الدقائق على حساب الكميه اللي درتو. الا كنتو غادي ديروا غير زلافه غتخليوها تقريبا 10 دقائق. من بعد غادي ناخذوا كاس لاروب ديال العنبه ديال الججلان، وغادي نديروه حتى هو يتحمر، نصهدوه شويه فوق من العافيه. الجلجلان حتى هو عنده بزاف ديال الفوائد وغادي يزيد يعزز الوصفه ديالنا. الشريحه ديالنا من بعد ما طابت كتجي على هذا الشكل، ما غاديش نخليوها حتى طيب بزاف، كيف ما قلت لكم 10 ديال الدقائق فقط، حتى كتشرب هذاك الماء اللي درنا ليها كامل، كتنشف تماما، ما كتبقاش فيها نقطه ديال الماء. عاد باش كنخليوها حتى كتبرد. من بعد ما كتبرد الشريحه ديالنا مزيان، كيف ما كتشوفوا راه ماشي طايبه بزاف، يعني التهرات غير شويه. من بعد ما كطيب كنجيو دابا كنطحنوها. انا غادي ندير هاد الزلافه كامله. الا كانت عندكم كميه كبيره راه غادي تبقاو طحنوا بشويه بشويه. صافي غادي نطحنها دابا مزيان ونتلاقاو في المرحله الثانيه. من بعد ما طحنا الشريحه غادي نضيفوا ليها داك الجلجلان اللي حمرنا، تقريبا واحد الكاس لاروب ديال العنبه، وغادي نزيد عليه كاس لاروب ديال زيت الزيتون، وغادي نخلط هاد المكونات هادو مزيان بالمعلقه. في هاد المرحله هذه تقدروا تستعملوا الهشوار، ديروا فيها كل شيء. وتزيدوا شويه الا بغيتوا الوصفه تجيكم شويه مطلوقه. غادي تزيدوا الزيت، يعني تزعموا الزيت شويه، ديروا كاس. الا بغيتوها تجي شويه عاقده غادي ديروا كاس لاروب، وتشوفوا كيفاش غادي نحصل عليها انا في الاخر القوام ديالها كيفاش غادي يكون. صافي نبقى نخلط. هي الزيت ما كيدخلش فيها 100%، تقريبا النص كيدخل والنص كيبقى مصفي. هذا هو اللي غادي يعاون الوصفه باش يعني تبقى محافظه على راسها، يعني ما تخسرش. صافي غادي نعمرها دابا في واحد القرعه اللي مغسوله مزيان نقيه، نعمرها ونكب عليها هذيك الزويسه اللي بقات، هي اللي غادي تحافظ لينا عليها باش ما تخسرش. دابا من بعد ما عمرتها غادي نجيب واحد المعلقه ونبقى نبرك على ديك الشريحه، نضغط عليها تدخل تهبط لينا في التحت في القاع ديال القرعه، حيت كاينين الفراغات لتحت. صافي ملي كنبرك عليها الزيت بوحدو كيطلع الفوق، شفتوا كتصفى واحد الطبقه ديال الزيت الفوق، هذيك هي اللي غادي تخلي لنا الوصفه مزيانه ما تفسدش لينا. صافي وكتقدم مع خبيز هكا. كلكم يعني بلا شك غتكونوا عارفين الفوائد ديال الشريحه مع زيت الزيتون، هضر عليها بزاف الدكتور فايد. هاد الوصفه هذه يعني هي بحال المربى ولكن ما فيهاش السكر. غادي تعجب، اكيد اكيد غادي تعجب الصغير والكبير. وصفه اللي هي بنينه بنينه وسهله وصحيه. وصلنا للنهايه ديال الفيديو، ما تنساوش تخليو لايك،
خليتكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.